رايحين يغيبوها لك على المباشر والمكشوف. ضيفة حلقة اليوم مدربة الفريق الوطني للإناث السيدة نعيمة لوادي، اللي كانت معروضة في مأدبة عشاء، لكن صرا ما لم يكن في الحسبان. ما نطولش عليكم، شوفوا وش صرا. طولي ما تدوش les frais. ما باش نجيب دراهم ليك، حابة نسقسيك، كتصاوبي باش تاخذ دراهم ليك؟ لا sérieux. والله. شكون انت الاخت؟ Pardon؟ شكون انت؟ انت شكون؟ وعلاش تعرفيه؟ وانت تعرفني؟ وعلاش جيت؟ Mais comment un mange vient demander de l'argent et vous encaissez son argent؟ ما عندك حتى هضره معايا. ما عندي حتى هضره معايا. ما كاين ما دخلك. Eh, donc je récupère mes sous alors. ما عطيتي لي. Je les donne à la dame, donc je récupère mes sous. هي تعطي لك. Ah non, je suis désolée. ما كان ما دخلك هكذا. ما كان ما دخلني. ما عطيتيليش هكذا. Pardon؟ ما عطيتيليش. Et vous, vous acceptez un gars comme ça, بال costume, يدي دراهم تاع المرأة، elle vient demander de l'argent مسكينة، راهي comme pauvre pareil, il lui prend de l'argent. بصح انت تجي لهنا تحاسب كمان، كيفاش واش دخلنا؟ جينا نقعدوا نخدموا، جينا نهضروا نقصروا. ما تحشمش، راك مشبح، راك مبيش، طفله راهي مسكينه، je sais pas comment vous prenez l'argent تاعها. عيب الشون عليك. والله العظيم. حرام عليك، حسبي الله ونعم الوكيل. شوف، ان شاء الله تشريهم الدواء، ان شاء الله تشريهم الدواء هذوك الدراهم. عيب عليك وتضحك. Quelle figure اخويا، اسمح لي. خدموا بالطلابين، يخدموا بالطلابين. Non, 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 sérieux, là, c'est de la plaisanterie, là, خويا. Restaurant. Ouais, voilà. لا، لا، ah, ah. Et alors, client, de quoi je Client يجيب طلابات هنايا بصح. تعيش. نقول لك حاجه، اقسم بالله، mais franchement, je sais pas si je rêve وقيلا راني نحلم. ما كاين des gens, ils sont contents, les gens là, ils sont contents. سبحان الله، واحد ما يجي Mais est-ce qu'ils sont contents؟ عيالو هنايا، حرام عليكم والله الحرام. Est-ce qu'ils sont contents, les gens, de donner les sous et lui il encaisse, on dirait un homme d'affaires sans affaires؟ انت un homme d'affaires sans affaires، هكذا زعما بالطوموبيل وتقول لهم الغاشي j'ai de l'argent، وانت مساكين كيما هادوما vous les utilisez. عيب الشوم عليك، حرام عليك، mais راهم عند ربي. ربي يهديك، استغفر الله يا ربي. اروح شوفي نتحاسبوا. ما تحاسبش، لا لا، تقعد هنايا وما vous la touchez pas, vous la touchez pas. اروحي من هنايا، vous la touchez pas, vous la touchez pas, sinon je vais appeler moi la police. Vous la touchez pas. واحد الحقار طوعا بالسرقه. تهضري معايا. Ça vous fait rire؟ Ça me fait pas rire. Vous poussez, vous la touchez pas. Vous la touchez pas. راكم شاهدين. لا لا لا. Vous voulez. مع الشياطين تستغلوا toujours البراءة تاع الناس. اعطيني بنتي برك، الله يستر، سبحان الله العظيم. انا صح. خلاص خلاص، روح خويا. Oui, je vais dépasser les limites, je suis énervée. عاقل هكذا. شكون عاقل؟ هذا فريستايل. هذه نعيمه العبادي خويا، هذه la joueuse، هذه نعيمه العبادي، معليش. Boxeur، ما لا لا خويا، معليش، شوية respect، شوية قدر، كي c'est elle qui a créé football féminin. هيا دوكا لكم تقول n'importe quoi. شوف واش راكي تعيطي. انا نقول لك روح، راني في الطابله ناكل، vous me dérangez, vous dégagez. مسيو، ما تقدرش تديه منا بصح انت خويا. Patron، انت تدي معك تشيبا. مانيش نسمع. راك تدي معك تشيبا. ما ديرينيش. ما ديرينيش. حاجه، je vais vraiment m'énerver. لا تقلق. Vous enlevez votre main parce que là je vais m'énerver. صح؟ Parce que là je vais. Non, merci. Je veux pas. Moi qui disais jamais une caméra cachée qui va m'avoir. وجيت جبتني تيجي. جبناك من تيزي وزو يا نعيمة، بصح كنتي في القمة، يعطيك الصحة. Voilà, on fait comme ça. عس روحك، عس روحك. صحة رمضانكم، صحة فطوركم، et puis ان شاء الله شربتكم تكون. ان شاء الله. بصح انتم مشاهدينا، ما زال الضيفة الثانية الفنانة القبائلية حسيبة عمروش، اللي لقات روحها في موقف عمرها ما تتمنى تكون فيه. هيا شوفوا وصلة. خدمة هنا انتيا، هادي تجيب لك دراهم انت زعما حطها وكذا. هم بعد. كرافاطه وبوبون. راني خدام الاخت. خدام مع هادي. راهي خدامه ماسيوريا، عندي registre commerce réglo. Registre commerce باش تخدم هادشي. عندها carte d'assurance، هاي تخلص بالك خير منك. واش راكي تخدمي انت؟ والله هادي مسكينه تخلص خير مني، واش Oui. نخدم انا؟ Oui. يا ريت. ما تشوفيهاش كي راهي هكذا. Très grave على انت واش دخلك انت؟ واش دخلك؟ نفهم باكي صرا هادشي في الجزائر، كاين هادشي. واش دخلكم؟ Monsieur le patron, vous acceptez comme ça dans votre établissement؟ روحي تطلبي، روحي لل port، روحي رفدي حملي تخدمي مع هدايا، نوضي. بنتي عنده. هاي دالي. تخلص مليح، هاي بنتي. تخلص مليح. لك بنتك، روحي اشتكي به، واش تخافي منه هذا؟ شوفي واش دار لي المرة اللي فاتت كي شكيت به. الاخت ما تدخليش روحك. ندخل روحي parce que حقار انت، ما تحشمش. اوه. Bien sûr ما تحشمش، en plus de ça dans un établissement. واش تكوني انت باش تجي انا تهضري ما نكون معايا؟ والو، انا je suis une citoyenne algérienne. اللي عنده هضره معايا يخرج برا. واش راح ديرنا برا؟ خلعنا عن بالك. شوفي الاخت، ما تدخليش روحك، الله يرضى انا عليك. نخرج معاك. برا مشي تشوف. ما تدخليش روحك، ما تدخليش روحك. في sac ك. ما تدخليش روحك. صح، امشي معايا برا نشوفوا طراش واش دير. ديتي 5000 تاعك. ديتها ونعطيها. خلاص خلاص خلاص. وانت يا خويا سامحني، تاكل من دراهم الحرام، دار بحطه ودار قمجه وش داخت لك. غير الخير. داخت لك. تضحك. كي شتيني حطه داخت لك. انا حط عليك انايا. أوه. انا حط عليك واسمع عليك. وش من أسم؟ وانا كاع الجمهور يحبني وانت والو. ردي من هنا. انا ما نعرفكش اصلا وشكون انت. يا اختي، بنتي بنتي. انت ولا ما تعرفنيش، ما تعرفش drapeau تاع الجزائر. ولا شفت الهلال ولا الجمهور. انا عماه، انا عم خويا، انا عم. بنتي والله. جايين يديوك، انا عيطت لهم. عطيني بنتي. OK، انت راسك قدامي. مين انت؟ ما تحشمش خويا. عطيني بنتي، ربي عيشك. ما توشينيش، ما توشيتكش، ما ما توشينيش. توشينيش انت ثاني، ما توشيهاش، ما توشيكش، ما توشيهاش، ما توشيكش. انا عيبك واحد كيما هذا نحكموا منه نخرجوا بال coup de pied، ما يدورش كاع هنا حبيبي. شوف شوف، خاف منه واقيلا. ربي، اسمع، خلاص c'est bon، صباح c'est bon. ما عرفناكش يا حسيبة تضربي ب les coups de pied. الحمد لله يا ربي باللي هذه غير الكاميرا المخفية، لكن مستقبلا عسي روحك. صحة رمضانكم، كل عام وانتم بخير ان شاء الله، وربي ان شاء الله يقدرنا غير على الحوايج الملاح. Voilà، كل عام وانتم بخير. حبوا الوطن ديالكم واحترموا المراة parce que c'est très important. وفي هذا رمضان باذن الله ما تخسروش بزاف المواكل وهادو، تشريو القناطر تاع الخبابز وطربوهم، وتشريو القناطر تاع اللحم والطواجن بدون زبل، والناس ما عندهمش ياكلوا dans le monde entier. J'espère bien que tout le monde va penser aux gens malheureux, aux gens pauvres. Il ne faut pas en profiter de leur faiblesse et de leur malheur. Sincèrement, il faut regarder les gens qui sont en bas, pas les gens qui sont en haut. Il faut y aller aux hôpitaux, voir les cancéreux, dans العجزة، الناس اللي مرميين في الزنق. Donc il faut faire au moins le minimum, c'est d'aider ces gens-là.